الصح والخطأ. هو قال يعني إذا كان الله موجودا فلماذا يوجد الشر في هذه الدنيا؟ فقلت كيف تعرف الشر معروضيا بغير وجود الإله؟ فقال يعني نقرر بالأكثرية. الأكثرية هي التي تقرر ما هو الشر وما هو الخير وما هو الصواب وما هو الخطأ. فقلت الأكثرية في مجتمع ألماني كانت مع هتلر. ألمانيا نعم. كان الأكثرية كانت مع هتلر في قتل آلاف وملايين من اليهود. فيعني هل تعتقد أن هذا القتل والإبادة الجماعية يعني صحيح وخير لأن الأكثرية كانت معه؟ فقال لا أقول أكثرية المجتمع بل أكثرية لهذه الكرة الأرضية. فقلت أكثرية هذه الكرة الأرضية تؤمن بوجود الإله فلماذا لا تؤمن أنت؟ فبهت الذي كفر. هذا من أقوى المقاطع وأخذ الجمهور يصفق. حتى الملاحدة يعني في هذا يعني اللمحة كانوا يعني يصفقون. الحمد لله.